الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم يا رسول الله دافع البلاء والوباء والكهف والعلم جسمه مقدس مطهر مطهر منور في البيت والحرم شمشد وبدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافر ولا مصباح سلام جميل الشام شفيع الأمم صاحب الجود والكلام والله واسم وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج كفره وسدرة المنتهى مقام قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابن القاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله يا أيها المشتاقون بنور إجمال صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا या रसूल अल्लाह तेरी दर की फिजाओं को सलाम गुम्बद खिदरा की ठंडे ठंडे को सलाम।